Alors, les pattes des oiseaux sont des outils très spécialisés qui permettent, selon les cas, de nager, de marcher, de se percher, d'attraper une proie et de griminer, etc. هنا قال لك بان لي بات دوازو هنا غادي نقول بان كاينين جوج كاين لي بات دوازو ولو بيك ديال الوازو لي بات دوازو ولو بيك ديال الوازو شنو كيدير هو اللي كيخلي ان سوا لا ناج سوا لا مارش سوا لو بيرشي سوا اترابي اون بروا سوا غريميني هادو بالنسبه لي بات دوازو شنو كيديروا لي بات ديال الوازو هنا لادابتاسيون ا لا في الا كان لوازو في الماء دونك عنده دي بات اناج وغنشوفوا دي زيكزامبل الا كان لوازو مثلا كوم ليغل ولا وي ليغل رويال بحال النسر راه غادي يكون عنده دي بات بور اترابي او بور وي اترابي لي بروا كل بات غادي تكون على حساب شنو كيدير به هذاك الانيمال وكاينين ديال السوبر شي مثلا في لي بات ولا لي وازو فاش غادي يشدوا مثلا يبغيو يجلسوا على واحد الغصن ولا هذا هادو كنقولوا سوبر شي عنده دي وازو اللي غتخليه انه يبقى في واحد الاغصان اولا دو غريمبي مثلا غادي يطلع في شي حاجه الصعود ولا التسلق غادي يطلع في شي حاجه هنا كاينين دي زيكزامبل ديال لي des exemples des pattes. Donc, par grimper. هنا هذه grimper. Attendez. هذه grimper. هنا se percher, nager, attraper le proie. Donc, عنده les pattes selon les cas de besoin. هنا نحاولوا نشوفوا واحد الرسم هنا les becs de oiseaux c'est ça les becs المنقار دونك les becs غادي يكونوا عند هذا الوازو على حسب شنو كياكل ça dépend de sa nourriture حيت ما يمكنش غادي يكون مثلا واحد هكا عنده واحد المنقار مثلا هكا اولا هكا وغيحاول يفترس به واحد الفريسه ديجا هاد النوع ديال لي بيك غادي يكونوا عند مثلا داك الطائر الطنان اللي غادي يكون كيدير الرحيق من لي فلور ما غيكونش عند النسر donc vous voyez ici les types de bec les plumes d'oiseaux on montre les plumes d'oiseaux donc les plumes des oiseaux هما واحد لي فانير déjà قلنا les fanères هما les plumes les poils les écailles etc donc ces fanères caractéristiques du tegumon d'oiseau les plumes هما واحد les fanères qui caractérisent le tegumon ou la peau des oiseaux constitué d'un revêtement fortement kératinisé ديجا انا ولينا كنهضروا على الكيراتين دابا بزاف حيت الكيراتين هو اللي كيصاوب لنا لي فانير هاد لو بروتيين دو كيراتين entre dans la formation ou la synthèse des fanères kératinisées de nature épidermique. C'est une structure robuste et légère qui régénère par remplacement. هنا شنو قال؟ بينا هاد لي بلوم كل ما مشات وحده غترومبلاسيها وحده اخرى دونك ما يمكنش غادي تحيد واحد لا بلوم وغادي تبقى بلاصتها خاويه جوسكا لانفيني مثلا وغتولي تلقى واحد الوازو غتلقاه ما فيه حتى شي ريشه هنا ما يمكنش دونك ضروري لو ريجينيراسيون او لو رونوفلمون une nouvelle plume venant remplacer systématiquement celle qui est tombée donc les تحيدات كترومبلاسيها وحده اخرى le remplacement du plume est un processus régulier avec l'âge et la saison qui est appelé la mue. هنا شنو l'explication بين la tombe ou le remplacement du plume عنده واحد
dépend de l'âge de l'oiseau et les saisons. انا باش غيتحيد له الريش او يولي يتعاود له سوا باغ لاج دوازو الا كان صغير يلاه نوفوني يلاه تزاد راه غيكون عنده واحد لو تيب ديال لي بلوم فاش كيولي في لاج ادولت راه كيولي عنده واحد لو اولا نقولوا لادولت نقولوا جوفينيل لادوليسونس جون شاب في واحد المرحله غادي يكون عنده واحد النوع ديال لي بلوم ولكن فاش غيولي ادولت يعني لو كا ديفينيتيف لو ديفلوبمون ديفينيتيف غادي يولي عنده واحد لو جون ديال لي بلوم اولا لي سيزون مثلا لي بلوم اللي غادي يكونوا عنده في لي سيزون ايفرنال في الشتاء ماشي هما لي بلوم اللي غيكونوا عنده في الصيف في ليطي دونك ليطي ديجا الحراره كاينه دونك ما غيحتاجش هو واحد لي بلوم اللي غادي يسخنوه بزاف حيت غادي يموت بالسخونيه ولكن لي بلوم اللي غادي يدير هو غيكونهم في البارتي ديال الشتاء في الوقت ديال الشتاء وداك البروده بزاف غادي يدير واحد لي بلوم اللي غادي يحميوه من البرد هنا هادشي علاش كيكونوا لي بلوم سوا كتلقى دي وازو عندهم لي بلوم بزاف سوا كتلقى دي وازو عندهم البلوم شي شويه هنا الناس اللي كيربيو الحمام الناس اللي كيربيو الحمام اش كيديروا مثلا كتسمى واحد الطريقه كنقولوا كنقطبوا داك الانيمال كنقطبوا الحمامه شنو هي نشدوا دوك الريش ديالها وما كنحيدوهم لهاش كاملين دوك لي بلوم الكبار ما كنحيدوهم لهاش كاملين ولكن كنقسموهم على جوج كنقطعوهم بالمقص كنقسموهم على جوج باش كنقولوا بان راه غادي يولف الدار وغادي يولي عاوتاني يجلس واحد المده على ما يحس بان دوك لي بلوم نون فونكسيونيل ما كيخليوهش انه يطير وغادي يحيدهم وغادي يولي يربي ريش واحد اخرين فاش هذيك الطريقه اللي غيولي يربي الريش واحد اخرين كيكون ولف على الدار وعرف الدار عرف بان راه هذاك هو اللي كيربي وهذاك هو مولاه وهذيك هو لوندروا ديالو اللي خاصو واخا يطير يرجع دونك هذه كدوز واحد المده ديك المده كتخليه يعقل على البلاصه فين راك كتربي هادو الناس اللي كيربيو الحمام الوغ اون كونتيني لو بلوم دابا غندخلوا لي تيب دو بلوم لو بلوم دي وازو comprend les plumes de cotor les plumes de pune les plumes de vue et les plumes piliformes avec d'ailleurs tous les termes de passage هنا غادي نشوفوا كاع لي تيب منين هو صغير كنقولوا داك ريش الحرام لو دو في الناس اللي عندهم شي شويه مع لا ناتور وهذا والباديه وهذا كيعرفوا بان حتى الناس اللي كيربيو مثلا هذا الحمام وهذا كيعرفوا بان راه كاين الوازو فاش كيكون يلاه كيتفقس كيكون عنده واحد النوع ديال لي بلوم كنقولوا لهم ريش الحرام بالعربيه هكايا بالنغه بالدارجه نقولوا لهم ريش الحرام من بعد كيتحيدوا دوك الريش كومبليتمون وكيوليو يجيو يغومبلاسيوهم واحد الريش واحد اخرين هادو هما اللي غنقراو عليهم دابا دونك لي تيب دو بلوم بلوم دو كوتور او بين فين غيكونوا لا بوزيسيون ديالهم واش كيديروا شنو هو لو رول ديالهم دونك كي selon leur position sont nommés rimiges donc les rimiges اللي هما البلوم دو كوتور دي زيل هاد لي ريميج غادي يكونوا غير في لي زيل نعقل عليهم بلوم دو كونتور او بين كيكونوا غير في لي زيل غنلقاوهم غير في لي زيل لي ريميج حتى لي ريميج تسمع لو تيرم ريميج دونك هاد لو تيرم ريميج سو سون دي بلوم ريكوفري ولا ريكوفر ولا اونتور les ailes rectrices plumes de cotor de la queue les rectrices plumes de la queue donc تسمع لو تيرم rectrice عرف راهم لي بلوم ديال لا كو ديال داك الانيمال ديال الوازو لي تيكتريس plume de recouvert ديال الكوفرتور je m'excuse plume de couverture هما اللي غتلقاوهم في الصدر مثلا في لو توراكس هما اللي فين غتلقاوهم هنا في لابارتي فونترال اللي ديال الوازو اللي كيديروا لو رول ديال لو شوفوشمون اولا الشوفاج هو اللي غادي يعطيه الحراره il comprend tout un axe rigide
partagé en calamus ou hamp, cylindre creux dont la cavité est cloisonnée transversalement. Proximale et rachée, pleine, proximale et rachée, pleine, mais creusée d'un sillon ventral. Les termes les dessins les plumes. Distal, ce dernier supportant l'étendard ou vexillum composé de barbe. Donc le vexillum, واحد l'axe هو هذا عندهم attendez. Donc un axe ديما كيتكونوا من واحد l'axe un axe et plusieurs barbes et les barbes contiennent des barbules etc. Donc هنا غادي نقراو كلشي. Ce dernier apportant l'étendard ou vexillum composé de barbes. اللي هما واحد les lames parallèles كيكونوا des lames parallèles. هاد les lames parallèles هما هنا غتشوفوهم هنا هما هادو اللي هنا كيكونوا دايرين بحال هكا ولكن كتكون وحده باش هما اللي غيصوبوا لنا البلوم باش ما يدوش منها لير فاش يكون داك الانيمال طاير غادي نلقاوهم غادي نوريكم هاد لي باربي. Donc on continue portant deux rangées de barbules. قلنا بان لا بارب كتكون من دي باربول. هاد لا بارب ديما عندها دو رونجي ديال لي باربول rangées au côté droit et rangées au côté gauche. Les barbules proximales d'une barbe sont croissants avec les barbules distales de la barbe voisine. Donc, ديما كتكون en contact la barbe العادية مثلا une barbule ديما en contact à la barbe voisine اللي حداها. ديما كتكون en contact مع اللي حداها ولا سقام حداها باش قلنا ما يدوش l'air. Grâce aux barbucilles, donc la barbe, il y a des barbules, les barbules فيهم des barbucilles اللي هما اللي كيخليوهم باش ما يدوش l'air بيناتهم. هادو ce sont des petites excroissances crochées des barbules distales. Les barbules proximales sont lisses. Donc, les barbules proximales sont lisses. Ces plumes interviennent dans la recherche et le choix des partenaires reproducteurs. هنا هاد لو تيب ديال je m'excuse le type ديال هاد لي باربيسيل شنو كيديروا هما كيجيو في الوقيته ولا كيتكونوا في الوقيته ولا كيكونوا ولكن كيتداروا كيكون ليفي ديالهم الفعل ديالهم ولا الدور ديالهم كيكون في لا بارتي ديال لا برودكسيون اولا في المرحله اللي غادي تكون فيها الاخصاب. شنو كيديروا مثلا داك لو مال كيكون دائما عنده هاد لي باربيسيل فيهم واحد الالوان. دوك الالوان اللي غيديروا يتيروا لاتونسيون ديال لا فيميل. مثلا عند الطوس الطائر ديال الطوس عنده داك لاكو عنده داك الديل ديالو بديك ديك الفسيفساء ولا داك الديزاين ديال لاكو هو اللي كيخليه في مرحله التزاوج انه يجي ويدير داك الالوان ويدير ديك الطريقه ديالو باش يتير لاتونسيون ديال ديك لا فيميل وتجي وتختار الزوج ديالها بين دوك حيت كيكونوا بزاف ديال لي مال ما كيكونش غير واحد ودوك لي مال كيكونوا اون كومبيتيسيون بيناتهم با هاد لا استراتيجي ديال لا ريبرودكسيون. من بعد ديك لا فيميل كتختار لو مال ديالها اللي عجبها في ديك الطريقه ديالو في داك الديزاين اللي عنده في لاكو في هذاك وكتوقع لا ريبرودكسيون.